خيبة أمل، نزيف حاد بالكتابة أفضى إلى موت القلم، لم يتبق لي سوى الكآبة ومزيج من الحزن والألم، شعور دائم بالرتابة وزد بؤسا وفقرا، لا فأسا ولا زرعا قاتل للأمل، ملكيتي للإحباط حصرا وأعود فجرا متثاقل ثمل. على طريقهم البائد وأتمايل يمينا ويسارا، يصطحبني اليأس عائد والموت أصبح شعارا، عيونهم ترقبني بحدة كفريسة مراوغة مستفزة، نفوسهم للقتل مستعدة أشباه بشر بذبحي مستلذة. وهنا استيقظت صارخا، كان حلما ليلة البارحة يأتي عرضا متكررا كواقع ينتظر فرصة سانحة.